السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو جديد تاع l'Open Hardware Algérie اللي تابع لسلسلة تاع الفيديوهات اللي راح نديروها في خصوص استعمال les modules GPS مع l'Arduino ولا مع les montages تاعنا open hardware، open source hardware. Alors ال montage تاعنا رانا درناه avec notre module qui est basé sur u-blox Neo 6M مع l'Arduino تاعنا. Le montage رانا مانيمونتينو avec un power bank. Voilà. هنا عندنا les coordonnées، latitude et longitude تاع البلاصه اللي رانا فيها. Pour le moment ما نورولكمش البلاصه اللي رانا فيها، donc لا حبيتو ديروا هادو les coordonnées داخل جوجل وتشوفوا à peu près وين رانا. En attendant، باش نعرفوا la position اللي رانا فيها، نستعملوا le service تاع جوجل. لازمنا برك ندخلوا الاحداثيات تاع الموقع مباشرة في جوجل. كما راكم تشوفوا، بعد ذلك يعطينا الموقع على خريطة صغيرة تاع Google Maps. وكان نروحو نخيرو Maps باش نشوفو بالضبط وين رانا. الصورة هكذا ما تبينش بزاف. نخيرو دوكا النظرة بال satellite، وهذا هو الموقع اللي رانا فيه. نقدروا نزوميو هكذا ما يبان والو. رانا دوكا نعاود نولو الفيديو تاعنا اللي فيلميناه في الموقع باش تعرفوا البلاصه هذه. انا عاودنا ولينا لهنايا، les coordonnées تاعنا هادوما 36 de latitude، 36.13، longitude 3.42، هما les coordonnées تاع موقع اثري جاي بولايه المديه، هي مدينه رابيديوم، جاي exactement في بلديه جواب. رانا لهنايا في داخل الموقع الاثري. يعني الموقع الاثري هذا نقدروا نزوروه في اي وقت، مفتوح من 8 تاع الصباح ل 4 تاع العشيه. Donc هي مدينه رومانيه تاسست عام 122 من الميلاد، وكانت يعني كي كانت في اوج النمو تاعها لحق عدد السكان الى 8000 قاطن، يعني كان تأرجح بين 6000 و 8000 قاطن. وهي كانت مدينة من أكبر المدن في المنطقة، حيث كانت الممر الرئيسي بين شرشال، مدينة شرشال يعني اللي الأغلبية تاعنا يعرفوها، وقرطاج، مدينة قرطاج في تونس. Donc كان هناك بزاف التجارة تجوز من هنا، من مدينة رابيديوم. سقطت المدينة بعد ثورات متكررة من طرف الجنود اللي كانوا فيها، وهذا هو اللي أدى للانهيار والدمار اللي راهي فيها حاليا. عندنا لهنايا بعض الزخارف على الكتل اللي كانت تكون بنايات هنا في المدينة. عندنا هنايا على سبيل المثال قلت لكم بلي هذا الفيديو درناه بهذه الطريقة الخاصة باش نوريكم هذه المدينة، هي مدينة المنطقة الأثرية تاع رابيديوم، وثاني باش نوريكم ال module تاعنا كيف نستعملوه. راح تكون كاين partie من الفيديو اللي راح نكسبليكيو فيها كيف بروغرامينا ال module وكيف مونطيناه. Mais قلنا مادام ال module هذا يعطي الموقع جغرافي تاع منطقة،. On a profité de l'occasion de قلنا نعرفوا بهذه المنطقة اللي هي مدينة رابيديوم. الدارة تاعنا متكونة من ال module GPS، Arduino Uno و afficheur LCD. قمنا هنايا بوصل TX تاع ال module GPS مع le RX تاع ال Arduino، وال TX تاع ال Arduino مع le RX تاع le module GPS. وصلنا ال module GPS تاعنا avec 5 فولت تاع ال Arduino Uno. في هذه الجهة عندنا ال branchement تاع LCD. اللي حاب يعرف كيف يوصل LCD مع Arduino Uno، ما عليه غير يشوف الفيديو اللي درناه اللي تشرح بالتفصيل كيفاه نقدروا نستعملوا LCD مع Arduino Uno. لهنايا عندنا ال programme تاعنا، نستعملوا TinyGPS، هي une petite bibliothèque disponible في ال site arduino.cc. عندنا Liquid Crystal. Liquid Crystal هي اللي تسمح لنا باش نافيشيو les caractères في l'écran LCD. عندنا هنايا l'initialisation تاع LCD. نديرو هنايا un objet نسموه GPS، une instance تاع TinyGPS. نفتحو la connexion مع ال module تاعنا ب la vitesse تاع 9600 bauds. هذا c'est un petit message تاع début تاع ال programme. هدايا نافيشيوه باش نخلو الوقت ال module GPS تاعنا يديتيكتي la position، الموقع اللي رانا فيه. نقدروا نزيدو في ال délai، انا درت un délai تاع 5 secondes، من داك لازم وقت اكثر، donc لازم علينا نغيرو الوقت تاعنا. هنايا نستناو حتى يكون ال module تاعنا جاهز باش يبعث لنا المعلومات الاحداثيات تاع الموقع اللي رانا فيه. هنا درنا fonction اللي تقوم بأخذ الإحداثيات، هاي هنايا f get position تعطينا الإحداثيات اللي هما latitude و longitude، وما علينا غير نافيشيو في LCD la latitude و la longitude. هنايا في la partie loop، la boucle infinie تاع ال programme تاعنا، نستعملو غير la fonction تاعنا اللي هي get GPS. وصلنا لنهاية الفيديو هدايا، نتمنى يكون هذا الفيديو فاتكم وعطالكم نظرة على استعمال les modules GPS مع ال Arduino. إذا عجبتكم هذا الفيديو، الطريقة اللي قمنا بها الفيديو هدايا، تقدروا تقولوا لنا وتعطونا الانطباعات تاعكم بما يخص هذا النوع من الفيديوهات. في انتظار الرد تاعكم، عندكم إمكانية التواصل مع أفراد Open Hardware Algérie عن طريق la page Facebook تاعنا. ولا ال groupe فيسبوك. وطبعا اذا حبيتوا تقدروا تشتركوا قناة تاعنا على يوتيوب باش تشوفوا les prochaines vidéos تاعنا. في الاخير نقول لكم انا وجميع افراد l'Open Hardware Algérie سلام.